حميد رب الله وهو المطلب وقوله لنبي وجهه مصليا على بشير الارض هي المنار بهدايه محمد من في هدى ورب وفي ابتدائه اتاني رحمه دعوت ربي به فامن بنوبه سعاده لا تتمون دعوت ربي به وامن بنوبه سعاده لا تتمون أبو بكر وصدق الله بصدقه منايا بالتوفيق والتصديق هداية لي بالتوفيق من كل شيء وتكن رفيقي ولدي لما يرزقني وردي للذي بروحي ملكي هداية بالتوفيق وربي نعم الطريق أبدني في أدب الطريق بالبر والبر وبالطريق رددني على سنيق أبلغ لي بتدقيق رددني على سنيق أبلغ لي بتدقيق عنه وعرفني ولله عمر يداول لي بما جبت عمر مدايا بالله وبسر بالمصطفى وبه ما نبذل هدى الذي عزاني ومن أمر بأمان تسمع من عمر هدى الذي عزاني ومن أمر بأمان تسمع من عمر عثمان أني أتقدم يا رحمن بيا من سمعته عثمان ثبت لي الله يا منان بيا يا بر يا منان بدت لي سيده الجنان أقول لي ويقول جنان أسرت كل ما بي جان يدي لغير نقد يان أبيت دوري بك يا رحمن عن الذي سمعته عثمان أبيت دوري بك يا رحمن عن الذي سمعته عثمان علي من ربي بالوفي وزور هذا العليم ذكرتي بالعقل الحكيم وعمل القلب الحكيم يا رب مني اتقبل عليم وبعني ليكن داعيم يا رب نور العليم وليزن عليك بالعظيم يا رب نور العليم وليزن عليك بالعظيم وللذي في والقديم أقل اليوم بأهل القديم وللذي في والقديم اليوم يا غير القديم بما يقول المعتقدين بسبيل الذي تولى في البار لولا هاجر في قديم وجبريل يا المدين في البار والبار وسبح الحكيم رعاية الدين بالبر والبار والسمين بالجر ربي يكن لي بأهل القدير والأنعام والمال القدير ربي يكن لي بأهل القدير والأنعام والمال القدير العالمين بالعالمين العالمين بالأمين العالمين وحرمة الأمير في العالمين
آمية يا من غنى الوطن هداياتي من سقى المطر باقية يا من غنى الوطن جلتني عزيز يا رب المطر في كل سيد يقلب المطر ذويت من به تجود في الأرض قولي وهو كل ما من سبب أجبني لي وذاتي القدر وتتقبل كل ما مني صدر آتيتني آيات ربي وسور ولي أكثر بها بلا قبر تزيني المدور ربي وسر بجاه من تبلغني قوسر ذكرني وبالذي سقى المطر ذكرني ففيما كل وتر ذكرني وبالذي سقى المطر ذكرني ففيما كل وتر مساكين أنيري الرحمن الصور بلادي جواد الصور أنيري الرحمن الصور بلادي جواد الصور صلبي منايا الصور بقلب رحمة ولا حلول صلبي أيام الصور وما زاولك الصور أقيتني ربي بلا صور والنفس والمسلم والقبور فرجعتني يا ربي في القبور بما فيه حسن والنور جسدني شكرا بلا قبور وليرد كل ذي نفور لك توجهي بالمنصور وفي قريب نامي بسور لك توجهي بالمنصور وفي قريب نامي بسور حسائل علم عزائل المسلمان إلى سواي باقي الظالمان علم عزائل المسلمان إلى سواي باقي الظالمان زد أماني وردا واليمان يا باقي ليس يزال الإمام بلغتني الأعداء فقد موتي أنا المباري أتني وصولي أبني حياتي به مسرورا وتقني الحساب والمرورا آتيني الدارين خير حسنا وجعلني كليتي مستحسنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا من على إلهي عليم لك توجهت بجاه السلام وجاه الغيرة